بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في قناتكم التعليمية بأمشاد. إن شاء الله الرحمن الرحيم. في هذه الحلقة اختاريت أنني نصحح واحد التمرين ديال الترموديناميك، لأن مدة طويلة ما نزلتش شي تمرين في هاد لا ماتيير. التمرين هو عبارة عن تمرين اللي كيدرس دونك اون ترانسفورماسيون كازي ستاتيك في الترموديناميك. دونك سي ان اكزرسيس سامبل اللي غادي دونك نحاول نشرحو ان شاء الله اون ديتاي باش كاع الاخوان والاخوات يستافدوا معنا. دونك غادي نقراو لينونسي ديال ليكزرسيس. Une pompe prélève de l'air dans l'atmosphère à une température de 27 degrés Celsius à la pression de 1 fois 10 à la puissance 5 Pascal. Elle remplit en une minute une bouteille de 20 litres de telle façon que la pression finale soit de 10 fois 10 à la puissance 5 Pascal. L'air étant alors à une température de 57 degrés Celsius. Donc, كما كنشوف عندي comme donné في l'exercice عندي la température initiale اللي هي 27 degrés Celsius، عندي la pression initiale اللي هو 1 fois 10 à la puissance 5 Pascal، عندي كذلك le volume final اللي هو 20 litres، وعندي la pression finale اللي هو 10 fois 10 à la puissance 5 Pascal، وعندي la température finale اللي هي 57 degrés Celsius. Donc عطينا في l'exercice comme hypothèse ou bien comme donnée. Donc on admet que la transformation subie par l'air équivaut à deux transformations quasi-statiques théoriques successives. Donc on a une transformation de l'état A vers l'état 2 à une température constante. Donc on a une transformation isotherme. Donc isotherme قلنا ملي كتكون عندنا la température constante. On a une transformation de l'état 2 vers l'état 3 à volume constant. Donc on a une transformation isochore. Alors les différentes transformations كنت اخواني اخواتي كنت شرحتهم في فيديو سابق. خصنا واحد الفيديو دونك غير لي ترانسفورماسيون باش نعرفوا دونك شنو معنيه ايزوتيرم ايزوكور ايزوبار. دونك غادي نحاول نخلي لكم ان شاء الله لو لين ديال لا فيديو ديال الشرح ديال لي ترانسفورماسيون في لا ديسكريبسيون، باش الاخوان والاخوات اللي باقي ما عندهم اشكال في هذا لو كوتي هذا دونك يعاودوا يشوفوا لا فيديو اللي سبق. عندنا كذلك اون اسيميل لير كوم ان غاز بارفي. دونك باش غادي نخدموا لي ديفيرون ريلاسيون ديال غاز بارفي و لا بوتاي ايتي بريالابلومون فيد دير. مزيان. دونك هادو هما لي دوني اللي عندنا ديال ليكزرسيس. غادي نشوفوا لي كيسيون اللي مطلوبين منا. دونك لا بروميير كيسيون كتقول لنا calculer le nombre de moles d'air subissent ces transformations. Ensuite, calculer le volume initial V1 occupé par cet air. Après, déterminer l'état théorique du gaz, donc pression l'état 2, le volume, la température, toujours l'état 2, à la fin de la transformation 1, 2. Et finalement, calculer la puissance minimale de la pompe. دونك كما قلت اخواني اخواتي شرحت بزاف ديال لي رابيل في الترموديناميك، بزاف ديال لي ريلاسيون كذلك. غادي ناتاكي ديريكتومون الكوريجي. بالنسبه للاخوان اللي فاهمين دونك شويه هاد التمرين هذا فهموا يعني دو كوا يساجي، يقدروا يوقفوا لا فيديو ويحاولوا انهم يخدموا، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا يعاودوا يديروا دونك ديماري دونك الفيديو من دابا وجديد باش يشوفوا واش دونك لي ريزولطا اللي تلاقاو هما لي ريزولطا اللي غادي نبريزونطيهم ان شاء الله. الوغ نبداو بلا بروميير كيسيون. calculer le nombre de moles d'air subissent ces transformations. دونك كيما قلنا عندنا l'air assimilé à un gaz parfait. الوغ غادي نخدموا بليكواسيون اللي معروفه ديال الغاز بارفي PV égale nRT، ولكن غادي نشوف اش من ايطا دونك لي دوني اللي عندي. Donc, في l'état initial, عندي la température وعندي la pression. Donc, ما عنديش le volume. في l'état final, عندي le volume لأن l'état final هي اللي غادي تكون فيها لا بوتاي يعني عامرة بلاغ.
عندي كذلك la pression في l'état final وعندي la température في l'état final. Donc la première question غادي نخدم l'état final du gaz. Alors P3 V3 égale nRT3. Donc la pression P3 عطينا في les données, V3 عندنا و la température T3 عندنا وكذلك la constante des gaz parfait راها معروفة. Donc غادي نخرج N égale P3 V3 على RT3. D'accord. Donc P3 قلنا هو 10 fois 10 à la puissance 5, V3 هو 20 litres و T3 هي 57 degrés Celsius. D'accord. Donc غير واحد الملاحظة إخواني، دائما ملي كنكونو نخدمو في لا thermodynamique و سورتو في ليكواسيون دو غاز بارفي كنحولو للكلفين. دونك باش نحول من دوغري سيلسيوس للكلفين غادي ندير 57 بلس 273. داكوغ غادي نحول للكلفين. الوغ عندي لا كونستونت دي غاز بارفي راه معروفه هي 8 تقريبا 8.32. غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك. هنايا عندي لو فوليوم في 3 عطينا بالليتر، حنا غادي نحولوه لمتر كيوب نضربو في 10 على بويسونس مون 3 وغادي نخرج لو نومبر دو مول اللي هو 7 مول. دونك هنايا غادي نكون جاوبت على لا بروميير كيسيون. لا دوزيام كيسيون كتقول لنا كالكولي لو فوليوم انيسيال V1 اوكوبي بار سيت ار. دونك هنا غادي نرجع لنفس لا غولاسيون. مادام حسبت لو نومبر دو مول ابارتير من لا كيسيون الاولى، دونك نقدر نحسب لو فوليوم V1 في ليطا انيسيال. داكوغ. لان في هاد قبل ما نجاوب على هاد لا كيسيون كان عندي الا خدمت بليطا انيسيال غادي يكون عندي P1 V1 ايكال NRT1. داكوغ. لو كان ما كنتش عرفت لو نومبر دو مول ابارتير من لا بروميير كيسيون ما غاديش نقدر نكالكولي لو فوليوم V1. دونك مادام عندي N غادي نرجع نخدم بنفس لا غولاسيون P1 V1 ايكال NRT1 ونخرج لو فوليوم انيسيال. دونك V1 ايكال NRT1 ديفيزي على P1. كذلك عندي لا تمبيراتور انيسيال هي 27 دوغري سيلسيوس، ما ننساش انني نحولها للكلفين. لو نومبر دو مول قلنا هو 7 مول ابارتير من لا كيسيون الاولى. لا كونستونت دي غاز بارفي هي 8.32 و لا بريسيون انيسيال P1 عطينا لنا دوني هو 1.5 باسكال. مزيان. دونك الا درت اون ابليكاسيون نيميريك غيتخرج لي 182 لتر. يعني الا بغيت ندير بالمتر كيوب غنضرب في 10 على بويسونس مون 3 يعني 0.182 متر كيوب. وبالتالي غادي نكون خرجت لو فوليوم في ليطا انيسيال. مزيان. نمشيو لا كيسيون اللي من بعدها. ديتيرميني ليطا تيوريك دو غاز P2 V2 T2 à la fin de la transformation N2. مزيان. دونك على حساب لي دوني ولا افون قبل ما غادي نجاوب على هاد لا كيسيون عندي غير واحد الملاحظه هنايا بالنسبه للاخوان دونك اللي غادي يتلقاو مشكل في لي زونيتي. دونك خديت هاد لا غولاسيون V1. داكوغ. قلنا V1 كتساوي لنا NRT1 ديفيزي على P1. دونك غادي كيما راها لا غولاسيون اخوان اخواتي غادي نعوض غير بلي زونيتي اللي عندي. دونك هنايا عندي V1 الان ديال اللي عندي هنايا اليونيتي ديالو هي المول واخا. لا كونستونت دي غاز بارفي اليونيتي ديالها هي جول في المول موان 1 في الكلفين موان 1 واليونيتي ديال لا تمبيراتور لانني حولت للكلفين غتكون هي الكلفين واليونيتي ديال لا بريسيون هي الباسكال. مزيان. الوغ عندي المول مع المول موان 1 غادي يمشي غادي نسامبليفي. عندي كذلك الكلفين موان 1 في الكلفين غادي يمشي غادي نسامبليفي. غادي يبقى لي غير الجول على الباسكال. دونك الجول على الباسكال هو المتر كيوب. متفقين؟ لان عندي 1 جول كيساوي لنا باسكال في المتر كيوب. جول ايكال باسكال فوا متر كيوب. دونك جول على الباسكال هو المتر كيوب اللي هي لونيتي ديال لو فوليوم. داكوغ. دونك غير الاخوان اللي غادي يقول لي كيفاش زعما كاين من لي زونيتي خرجت دونك لو ليتر ولا خرجت المتر كيوب. مزيان. غادي نمشي لا كيسيون اللي بعدها. دونك غادي نحددو لا بريسيون P2 V2 و T2. الوغ عندي d'après les données de l'exercice عندي de l'état 1 vers l'état 2 عندنا une transformation isotherme.
قلنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني لا تمبيراتور كونستونت. دونك الا كانت لا تمبيراتور كونستونت غادي تكون التمبيراتور ديال ليتا 1 هي لا تمبيراتور ديال ليتا 2. دونك كنعرف لا تمبيراتور تي 1 هي 27 وغادي تكون نفسها لا تمبيراتور تي 2 الا حولتها للكلفين غادي تكون هي 300 كلفين. دونك لا تمبيراتور تي 2 هي 300 كلفين. قلنا لان عندي une transformation isotherme وبالتالي la température T1 égale la température T2 مزيان. من l'état 2 l'état 3 عندنا une transformation isochore. قلنا isochore يعني le volume غادي يكون constant. دونك إلا كان عندي le volume constant كنعرف le volume في l'état 3 اللي هو 20 لتر غادي يكون exactement هو ديال l'état 2 كذلك. وبالتالي غادي يكون عندي V2 إيكالا V3 إيكالا 20 لتر. غادي نكون حتى هنا نكون حددت لا تمبيراتور T2 ونكون حددت الفوليوم V2. غادي يبقى لي P2 نخدم كذلك بغاز بارفي بليكواسيون دو غاز بارفي داكوغ ونخرج لا بريسيون P2. دونك P2 هو 7 فوا 8.32 لا كونسونت دي غاز بارفي فوا لا تمبيراتور T2 اللي هي 300 كلفين ديفيزي على V2 اللي هو 20 لتر. غادي نحول لمتر. دونك غتخرج لي ابوبخي 9 بار. دونك الا بغيتو تخليو بالباسكال خليو بالباسكال، بغيتو تحولوا للبار حولوا للبار مكاينش مشكل. Alors la dernière question هي calculer la puissance minimale de la pompe. مزيان. دونك نتمنى ان الاخوان حتى لهاد السؤال يكونوا فهموا معنا. حاولوا انكم تركزوا معايا في هاد لا كيسيون الرابعه باش نكملوا ان شاء الله ليكزارسيس وكلشي الاخوان والاخوات يفهموا معنا مزيان. دونك لا بويسونس مينيمال دو لا بومب باش نسامبليفي شويه دونك ليكسبليكاسيون ديال هاد لا بارتي غادي نحاول نرسم لو دياغرام ديالي. دونك لي ديفيرون ترانسفورماسيون اللي عندي زوج ديال لي ترانسفورماسيون كازي ستاتيك. قالوا لي من 1 فيغ 2. اول حاجه غادي نمثل لو دياغرام ديالي في لو دياغرام بي في دونك لا بريسيون فونكسيون دو فوليوم. عندي من ليتا 1 ليتا 2 عندي اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم. قلنا لي زيزوتيرم في الدياغرام بي في كنمثلوهم بهاد لي زاباك اللي عندي بهاد الطريقه هذه داكوغ. وعندي من ليتا 2 ليتا 3 عندي اون ترانسفورماسيون ايزوكور يعني لو فوليوم كونستون داكوغ. كما كتلاحظوا اخواني اخواتي عندي الفوليوم في 2 ايكالا في 3 لان عندي اون ترانسفورماسيون ايزوكور. دونك قلنا لي زاباك هادو اللي كيتمثلوا بهاد الطريقه في لو دياغرام بي في غادي يكونوا لي زيزوتيرم يعني لا تمبيراتور كونستون. و لي زاباك باردون اللي كيتمثلوا بهاد الطريقه هادي غادي يكونوا يمثلوا لنا لي زيزوكور لان غادي يكون عندي لو فوليوم constant. مزيان. Alors, ici il y a un travail de transvasement de l'air dans la bouteille grâce au travail de la pompe. En plus du travail de transvasement, la pompe effectue un travail qui comprime l'air. Donc le travail total réalise en delta T égale à 1 minute par la pompe. Les nagelohana fait les données. Donc, elle remplit en 1 minute une bouteille de 20 litres. مزيان. Donc عطينا le temps delta T. Alors غادي يبقى لي غير كيفاش نحسب donc le travail de la pompe. Donc le travail de la pompe هو هاد هو WT qui correspond لهاد la surface assurée. Donc هاد la surface اللي راني معلمها هكا هو le travail total de la pompe. مزيان. Donc باش نحسب هاد le travail total شنو غادي ندير؟ Donc غادي ندير WT يعني le travail total كيساوي لي la pression P3 في V3 اللي هو V2 لأن قلنا عندنا إيزوكور. دونك P3 في V3 بلوس دونك هاد لا بارتي اللي من 1 ل 2 اللي هي NRT1 لوغاريتم ديال P2 على P1. دونك إلا حبست حتى لهنا إخوانا أخواتي إلا درت غير هاد لا بارتي زائد هاد لا بارتي غادي نكون حسبت هاد لا زون كامله اللي ندخل فيها حتى هاد لا بارتي اللي ما رانيش مباريها. دونك باش نقلع هاد لا بارتي اللي ما رانيش مباريها غادي ندير موان بي 1 في في 1. دونك موان هاد لا بارتي بي 1 في في 1. مزيان. دونك هنايا غادي نكون هادي هي لا غولاسيون اللي غادي نحسب بها لو ترافاي
توتال. الوغ دونك إلا بغيت نحسب لا بويسونس مينيمال، داكوغ، هي دبليو تي على دلتا تي. دونك مادام خرجت لا غولاسيون ديالي دبليو تي، غادي نقسمها على لو طون اللي هو 1 مينوت، وندير اون ابليكاسيون نيميريك لانني كنعرف كاع لي دوني ديالي واللي حسبتهم ابارتيغ من لي كيستيون اللي سبقوا. داكوغ. دونك ما ننساش انني نحول المينوت للسكوند، كنخدم في لي زونيتي انترناسيونال. دونك ندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى 96 واط اللي هي لا بويسونس اللي طالبينها مني. دونك نتمنى اخواني اخواتي انطلاقا من هذا التمرين انكم تكونوا فهمتوا دونك لو برينسيپ كيفاش نحسبوا دونك لي ديفيرون بارامتر في لي ديفيرون ترانسفورماسيون. وكما قلت للاخوان والاخوات اللي باقي عاد مازال ما فهمش لي نوسيون ديال لي ايزوتيرم ايزوكور ايزوبار، غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون ان شاء الله لا فيديو اللي شرحت فيه هاد لا بارتي. قبل ما نودعكم ما تنسوش اخواني اخواتي انكم دائما تراسلونا بلي كومونتير دونك بالتساؤلات ديالكم، غادي نحاول ان شاء الله نجاوبكم على كاع التساؤلات ديالكم. كذلك ما تنساوش انكم تشجعوا القناه بلي لايك، ولا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديال بي ام شان وعجبكم المحتوى ديال القناه، ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. نتمنى ان شاء الله التوفيق لجميع الاخوه والاخوات والمزيد من النجاح. نتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.